بابا راه انا كبيرة وبغيت نتزوج. اش من زواج؟ راكي باقي صغيرة. و22 عام مازال صغيرة. بابا الله يهديك، راه الزواج غير توصل 18 عام الفوق راها غير تزوج. سيري لبيتك وخلينا من هذا الصداع ديال البراهش. سمعت الصداع والغوات مالكم. بنتنا البرهوشه قالت لك بغات تتزوج وهي في هذا العمر. وشنو فيها؟ راها كبيرة وقاده على الزواج، الزواج حسن لها من الخوا الخاوي. باينة باللي عمرت لك راسك تانتي. هذه غير تجربه، وهذه رسالة للاباء اللي ما كيخليوش بناتهم يتزوجوا. راه الزواج احسن من العلاقة غير الشرعية 1000 درجه. ماما هاني غنخرج عند الدريات، بنات الجيران راهم كيلعبوا في الزنقة. واخا بنيتي. هاني مشيت. انا فين غادية؟ ها؟ غادي نخرج عند البنات. جلسي في الدار. علاش غنبقى؟ راه كاينين الدراري تماك، ما غنخليش اختي تخرج وعندي الدراري تما. غندير واحد ال plan زوين بزاف. بابا واش كاين الغدا؟ لا مازال. صاحبي محمد عندي لك اخبار زوينة، راه غدا غادي نتزوج. ويلي واش كتضحك على راسك؟ راك مازال صغير. 20 عام ومازال صغير، واش كتضحك على راسك؟ انا عندي 30 ومازال ما تزوجت، وبغيتي تتزوج انت اللي مازال برهوش. بابا بغيت نشاورك في الهضرة ديال الزواج. انا باباك، شاورني يا ولدي. قلت لصاحبي بغيت نتزوج، ولكن قال لي باقي انت صغير على الزواج. شنو تنصحني ابابا واش ندير بكلامه؟ الا قاد على المسؤولية تزوج، والا ما عندكش باش سير صوم. هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم ماشي كلامي. شكرا لك بابا. خالي واش هذه بنتك؟ اياه علاش كتسول؟ عجبتني وبغيت نتزوج بها، الا باقية عزبه خصك تدق الباب. اعطيني العنوان ديال داركم، غدا غندقو. ها هو الا كنتي المعقول. زيد قدامي يا الشفار، شنو غديروا ليا؟ زيد قدامي. فين غادي بيا الشاف؟ راه ما درت والو. واش ما عرفتيش شنو وقع؟ راه صاحبنا داوى، حيت لقاوه كيشفر والدواء يقطعوا ليه يدو. اش هو كتقول؟ انا بعدا غنبعد من هادشي، هادشي خطير. حتى انا غنعطي اتساع للشفره. انا دابا هي لاله الدار. جيتي. انا اماما اللي جبتو بفلوسي. ايوا تبرعوا لي مع راسكم دابا، ما يخصكم حتى خير. وليني نضجتي يا السلقوطه. خويا اجي. نعم اختي. سير صايب الغدا وجيب لي معاك باش نشرب.